السلام عليكم احبابنا، معكم انستينا. اليوم نحكيو على ظاهره malheureusement انتشرت بزاف في المجتمع تاعنا، وهي الرشوه، ولات صعيبة بزاف باش تستغنى عليها. او ال dossier تاعك هذا وناقص، تحب تريقلي كوارتك complet ولا تشربني لاتاي بالنعناع وال pistache و noix de cajou؟ والله ما كاش مشكل، نخلط على خويا لاتاي، كاع صحاب عين صراحة راهم يبيعوا فيها في الطريق، ما كاش مشكل. اتاي اتاي، يفهم ما فهم، واش بيك؟ وشنو رشوه؟ ما كان والو، رشيده رشيده بك فاميليا. انا نمشي بالحلال، خاطيني رشوه، انا نخاف من ربي. خاف ربي. يوم راك تشوف هاد la chaîne هادية؟ ايه غادي نشوف. روح دير la chaîne هادي كامل، كي تلحق لعندي نهضر معاه. ما بقى حتى واحد، هذوك هدلت. دير la chaîne دير. غادي وحدي، علاش؟ دبر راسك، دير la chaîne حتى وين تنفح لي نعيط لك. يا خويا ال dossier تاعك هذا محال نقبل به، نفحت لي هكذا زكاره، ايا هاك زكاره، ايا تربح. حرام عليك. مع الوقت الرشوة ولات حاجة عاديه، يعني même الناس اللي ينضروا منها وقبلوها normal. اسمحوا لنا خوتنا، انا نخلص الرشوة. تفضل تفضل. صحيتو صحيتو حبيبي، هاليك شهادة الميلاد، ال 12S، الاقامة ومليون. بارك الله فيك يا اخي. بصح حبيبي الرشوة ما كومش مدايرينها في هذيك الورقة اللي فيها واش لازم نجيب كاع. هي هذيك مازال ما درناهاش، بصح راني كتبتها لك في ستيلو زرق من تحت، راك تعرف. C'est vrai. المهم ما تهلا حبيبي، الله يعاونكم. علاش ما تخلصوش نتوما الرشوة باش تجوزوا تمتم؟ ان شاء الله يا خويا، ان شاء الله. donc قلنا باللي الرشوة ولات حاجة عاديه، mais ولات anormal كي تروح بلا بيها. السلام عليكم سيدي الرئيس، هذا هو ال dossier تاع الخدمة اللي نحوس عليها صافي 5 سنين بنفرج على عائلتي ان شاء الله. 5 سنين تحوس على خدمه؟ 5 سنين والله نقصص. بصح ال dossier تاعك هذا ماهوش complet هذايا، كيفاش جيت بلا عمر؟ عمر تاع ال premier étage هو اللي قال لي تجي ليك هنا. ماشي عمر تاع premier étage، عمر عمر، افهم يا سيد. كيف عمر؟ اي دراهم تاع البيع. على والخدمة بدراهم انت تخلص لي، ماشي انا نخلصك. ما تقوليش جيت تحوس على خدمة وما جبتش عمر. كيف عمر؟ انا اللي نحوس على خدمة. يا موح يا موح، روح اجري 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 اجري، روح اجري. جاي يحوس على خدمة وما جابش مع عمر. première fois نشوفها هذه. انت مهبول انت. علاش علاش ديروا لي هذا علاش؟ mais من ذاك الرشوة يمدوها وين ما تستناش كامل. بيبي هاملك 10 ملايين قهوة تاع السيد، ماذا بيا يريقليني في ال passeport تاع الحج، راني مقلق من زور الكعبة يا حبيبي. ما تقلق ما والو، سيد اللي عطيناها له وليد فاميليا، بربي ان شاء الله يريقليك. ها هضرت معاه في التليفون وباين باللي وليد حلال وباين باللي راجل الله يبارك. واش راح نقول لك يا خويا، باذن الله غير ندعي له ان شاء الله في الحرم كي يكون نصلي ربي يبارك له في ولادو وفي دراهمو سيدي. surtout في دراهم ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. كاين même الناس اللي بلعطوا روحهم وفتاو لروحهم باللي هذه حاجة حلال وحاجه normal، ودوك الشيكولا دي نخليها في ال pot يا حبيبي مع سخانه دوبلي كامل. لا لا يا اخي، الخسارة ما يحبها لا ربي لا العبد. هذا ضرر كبير يا محينك، والضرورات تبيح المحظورات، الشيكولا هذه ضرورة، انا ندير اخاف الضررين ونمد الرشوة يا خويا. بارك الله فيك، هم الناس اللي محافظين على الدين. انا ما كاش نلعب في الدين يا خويا، واش بيك؟ اباك هذه كبار ماشي غير حلال، هذه حرام عليا لو كان ما نمدش الرشوة هذه. هام ليك 2 ملاير خويا. الله اكبر. تاع الصح غدوه ان شاء الله نزيد لهم 3 ملاير الاخرانيين، هكذا نسحق les conteneurs يخرجوا، انا ما كاش تمسخير خويا. صدقه صدقه في سبيل الله لو جه ربي. اسمح لي شوف دقيقة، والله غير اسمح لي يا خويا، باك رانا مزلوطين، راهي مشربكه علينا يا خويا. دقيقة برك، عطينا حبه برك الله يسترك يا خو. انا شبعان انا. باش نستقهوى. يا صحيح. تاكل. صحيح خو صحيح. صح اخويا. على كل حال ال port حاله خاصة parce que هو البلاصة اللي فيها الرشوة عيناني قدام الشعب، قدام الدوله، قدام وزير التجاره. حقا وزير التجارة راهو لاتي بالقانون تاع الشراب وباش ينحي العربيه، donc هاد العفايس تاع الرشوة في ال port من هادو كاع ما يبانولوش. كاين حاجات الناس مدايرين في بالهم باللي ماشي رشوه، alors que هذيك في الصح رشوه. par exemple كاين القهوه، كاين السكر، كاين ثاني الزيت. المهم فوطيو علينا، نستحقوكم من نهار ال vote بقوة. يا خويا رانا معاك حنايا. بارك الله فيكم. ان شاء الله ان شاء الله. bon على كل حال هادو ما d'origine ما يحشموش، تسمى ماشي اللي الانسان تروح تقول له باللي هذه حاجة حرام ولا هكذايا. كاين مثال واحد اخر خير. الله يسترك يا l'arbitre ريقليني، ماذا بيا انا تكثر لي من coups francs يا خويا، و surtout surtout les touches، نحبهم les touches انايا، ماذا بيا الماتش يخلص 4-1 يا خويا. راك مريقلي. بارك الله فيك، هاي خي تفاهمنا. السلام عليكم. او président واش راك؟ لا باس الحمد لله. الحمد لله. والله غير اسمح لي جيت قبلك يا خويا. ماشي مشكل ماشي مشكل. ماذا بيا تخلينا الماتش هذا لينا يا خويا. بصح الانصار يزعفوا شوية، ولكن معليش يا بارك الله فيك، ربي يجازيك. بصح شنو ça fait longtemps ما سبيتنيش في الجرنان، هذه مده ما جبتليش كاع الفاميليا يا خو. شوية الظروف الله. تهلا تهلا. mais même الحاجات اللي يبانوا لنا صغار يقدروا في الصح يكونوا رشوه. عظمت لك الله غير تشد هاد 2 كيلو تفاح. لا تقي في روحك، هيا. يعطيكم الصحة. هات الله. والله غير داهم يا. هو mécanicien مليح هذايا، en cas كاش خطره ان شاء الله ولا طاح طوموبيل en panne يتهلا فينا ان شاء الله. سير نلقاو اخا. même قانونيا تقدر تحمي روحك كي تمد الرشوه، puisque كاين des techniques يستعملوها هاد العباد اللي يمدوها، par exemple في ال permis. عندك مخالفه، اعطيني رخصه السياقه. هاك حبيبي، capable تمشي normal. راني سمحت لك، هاك ال permis تاعك وما تزيدش تعاودها. بارك الله فيك يا اخويا، يعطيك الصحه. و en cas السيد ماشي تاع رشوه. وشنو راك حاب تمد لي رشوه؟ يا لطيف، واش هذا؟ انت مهبول انت؟ هذيك نحطها في جيبي برك باش ما تبحرليش. قال لك رشوه، استغفر الله العظيم. Bien sûr الرشوة حاجة حرام، الرسول صلى الله عليه وسلم قال لعن الله الراشي والمرتشي. J'espère نقضيو عليها في la société تاعنا. Rendez-vous تاعنا ان شاء الله في بودكاست واحد اخر. كان معكم انستينا، الله يفارقنا بلا ذنوب يا منعش. اللي مديناها له وليد فاميليا، بربي ان شاء الله يريقليك. زين هضره ميشا. شو هنا؟ 5 سنين كنت على خدمه. عمر هو تاع ال premier étage، هو اللي قال لي جي عندي. ما السيد هذا وليد فاميليا عطيناها له، بربي ان شاء الله يريقليك. شو مخالفه، اعطيني رخصه السياقه. واش هكذا هاك؟ انت مهبول انت. علاش علاش ديروا لي هاك؟ علاش ديروا لي؟ واش راح نقول لك يا خويا، بربي ان شاء الله باذن الله غير ندعي له في الحج. سيدو في درهم ان وشنو راك حاب تمد لي رشوه؟ يا لطيف، استغفر الله العظيم يا خويا. طافع مع الاخر. يا ولا يفهم يا سيد، افهم. يضحك. الحج راني مقلق نزور الكعبة يا حبيبي. ما تقلق ما والو، السيد اللي عطيناها له وليد فاميليا. معليش هاي. والله قال لك رشوة يا خويا. يا لطيف. لا يا حول. والله لا ما كاش مشكل، والله نخلصوا لك كاع صحاب عين صراحة راهم يبيعوا فيه هنايا. انتيك خو.